راه هاد الدورة التكوينيه الاخوان غادي تسالي. راه الا جيت retard يا اخي الكريم انا نسجلك، غادي نحطك في ال groupe، ولكن في البداية راه غادي نعلمك، راه غادي تلقى ال groupe ما avancé، غادي تلقى بزاف ديال الدروس فايتينك. من الاحسن اجي تسجل دابا باش تبدا مع ال groupe، باش تبدا معاهم من zéro، باش ما يمشي لك حتى درس. هادشي اللي كاين الاخوان. اللي ما منكم بغى يتسجل، بغى ينضم لهذا ال groupe، يتواصل معايا. الرقم ديال الواتساب كاين في الصفحة ديالي. شهر 8 ولا شهر 9 راه ما كاينش شي دوره تكوينيه جديدة الاخوان، ما كاينش شي دوره تكوينيه جديده. حاليا كاين هذه الدورة التكوينيه. بزاف ديال الاخوان كيتواصلوا معايا كيقولوا لي حتى لشهر 8، حتى لشهر 9 راه ما غاديش تكون شي دوره تكوينيه. يعني حتى يسالي شي groupe من الجروبات اللي كيقراو عندي عادي يمكن لي نعلن على دوره تكوينيه جديده. راه باقي الوقت الاخوان. اللي ما منكم بغى يتسجل، بغى ينضم لهذا ال groupe، هذا ال groupe غيقرا عندي اكثر من 5 شهور كهرباء الصناعية والكهرباء المنازل فقط ب 500 درهم. معكم الاخوان، معكم مغلي. هاد السيمانة ان شاء الله باذن الله غادي نبدا مع هاد ال groupe الجديد، الاجهزة ديال الحمايه، الدروس ديال الاجهزة ديال الحمايه. راه باقي الوقت الاخوان. اللي مهتم منكم بغى يتسجل، بغى ينضم لهاد المجموعه، لهاد ال groupe اللي غيقرا عندي اكثر من 5 شهور كهرباء الصناعية والكهرباء المنازل، زائد دروس جداد، زائد دروس جداد، فقط ب 500 درهم. اللي مهتم منكم الاخوان بغى يتسجل، بغى ينضم لهذا ال groupe، راه باقي الوقت الاخوان. الرقم ديال الواتساب كاين في الصفحه. التوقيت ديال الدراسة ان شاء الله غيكون من 7 حتى ل 8، يعني من 7 حتى ل 8. تبداو عندي 7 وتساليو 8 ديال الليل. انتم الاخوان اللي في اوروبا من 8 حتى ل 9، يعني تبداو 8 تساليو 9، حيت انتم راكم زايدين بساعة علينا. نتوما الاخوان اللي هنا في المغرب من 7 حتى ل 8، نتوما الاخوان اللي في اوروبا من 8 حتى ل 9. وكل درس شحال غيستغرق ديال الوقت؟ لا ما نحلف الاخوان، اقسم بالله العلي العظيم فين ما تدور والله لا لقيت هذه الدورة تكوينيه. ونزيدك غادي يقريك احسن استاذ، يعني غادي تقرا عند احسن استاذ. ما غاديش تلقى شي دوره تكوينيه اللي غيقراوك اكثر من 5 شهور ويوميا الدراسة الكهرباء الصناعية والكهرباء المنازل، زائد دروس جداد، زائد غادي نزيد لكم دروس جداد، وهذا الشيء كامل فقط ب 500 درهم. بالنسبة للدراسة عن بعد راه بحال الحضوري، يعني كن partager معكم l'écran ديال الحاسوب وكتقراو عندي مباشرة بحال الا كنقريكم في السبور. اي groupe الاخوان كيدخل كيتسجل باغي يقرا عندي كهرباء المنازل والكهرباء الصناعيه، كنقريهم بالنية ديالي، كنبقى نشرح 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 حتى كيبغي الراس ديالي ينفجر. يعني كنقريهم بالنيه، كنقريهم بالنية ديالي. سول اللي ما بغاش يقرا. راه الجروبات اللي كيقراو عندي دابا راهم عارفين هادشي، والجروبات اللي سالاو الدوره، يعني قراو عندي سالاو الدورة التكوينيه ديالهم، والجروبات اللي كيقراو عندي دابا كندير معاهم اكبر مجهود، يعني اكبر مجهود باش ياخذوا ذاك الدرس يعني 100%، وباش ياخذوا هذه الدورة التكوينيه في الكهرباء الصناعية والكهرباء المنازل 100%. كنبقى نشرح نشرح وكنبقى نعاود نكرر الهضره، كنقول ربما راه كاين.